تبين لي من خلال التحركات ديال واحد المرشح أنه بسرعة وصلوا للملاحظ وعطاه الهاتف، فتأكدت يعني بحكم التجربة أن هذا يعني يستبطن شيئا آخر. فلما يعني اقتربت منه اكتشفت بأنه يحمل شيئا ما داخل الألبسة ديالو، وبالفعل ملي فتحت القميص ديالو لقيت هذا الجهاز، وهو جهاز يعني قوي في التواصل، يعني يلتقط المسائل يعني الصوت على بعد كبير جدا ولوقت طويل جدا. وحسب التصريح ديال المعني هو قال بأنه هذا الجهاز كلفه شي 1500 درهم، وعنده واحد اللاقط سمعي هو عبارة عن يعني عدسة صغيرة جدا توضع في الأذن وبها يستمع، يعني ما يحتاجش باش يدير السماعة في الأذن ديالو. بالنسبة لهذه السنة.